السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد مع شهيوات أم نزار. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله الفيديو ديال اليوم أو الوصفة ديال اليوم غادي نشارك معكم فيها بطبوط صغير معمر اللي كيجي واعر بزاف. كيف ما كتشوفوا كلشي قدام عينيكم كيجي لذيذ بزاف، خصوصا أنه بالدقيق القمح الكامل، يعني ما فيه حتى شي حاجة أخرى، لا فرص لا حتى شي حاجة أخرى، القمح بوحديته والحشوه هي في متناول الجميع غير بالخضيره اللي عندكم في الدار. ان شاء الله هذا البطبوط هذا او هذا ميني بطبوط هذا ينال الاعجاب ديالكم. هنايا غادي ندوز للعجينه. بالنسبه للعجينه درت فيها الدقيق ديال القمح، ودرت فيه هنايا شويه ديال بوحديته، يعني ما خلطت معاه حتى شي حاجه. درت شويه د الملحه، شويه د الخميره، شويه د السكر سنيده، ودرت معاه الزعتر. بغيتو تنسموه بالزعتر ما بغيتوش بلاش، المهم ماشي ضروري. انا نسمته هنايا بالزعتر. غادي نعجن العجينه ديالي مزيان ندلكو هاد الطحين ديال القمح كيبغي يتعجن يعني مزيان. المهم هنايا من بعد ما دلكت العجينه ديالي مزيان غادي نخليها هكذا ترتاح واحد شويه، وغادي نوض نوجد الحشوه اللي غادي نعمر بها. بالنسبه للحشوه تقدروا تصايبوها قبل ما تعجنوا، باش يجيكم يعني تبرد بما بديتو كتعمروا في البطبوط ديالكم. انا هنايا حتى عجنت عاد باش بديت الحشوه. خديت هنايا واحد البصله كبيره شويه، جوج فلفلات شلطتهم حتى هما، عندي جوج خيزويات حتى هما حكيتهم في الحكاكه الرقيقه، وعندي هنايا كيف ما كتشوفوا قطبان ديال اللحم. المهم خديتهم دوزتهم في الهاشفار. عندكم كفته ديروها نيشان، عندكم دجاج ديروه طون، اي حاجه تقدروا تستعملوها اللي كان عندكم. انا كان عندي هذا الشيء اللي متوفر في يعني عندي الزيت هذاك القطبان، دوزته في الهاشوار ودرت وقضيت به الغرض. صراحه راه جا زوين بزاف. صافي هنايا غادي ندوز للعجينه ديالي من بعد ما ارتاحت شويه. خويتها هكذا شويه من هذاك الهواء اللي فيها، وكندهن هنايا يدي بالماء، بالماء ماشي ضروري زيتو. هذا غادي نكوروا الكويرات ديالنا على الشكل اللي بغيتو نتوما، بغيتوهم كبار صغار اللي عجبكم نتوما. انا درتهم هنايا صغيورين كيف ما شفتوا معايا يعني في الاول الفيديو قداش جاو هكا قد اليد هكا صغيورين. كيجيوني صراحه احسن من هذوك الكبار. صافي هنا من بعد ما كورتهم كاملين غادي نغطيهم يرتاحوا شويه بما كملت على الحشوه ديالي نطيبها، لحقاش بديت فيها في الطياب. هنايا درت البصله وهذيك الكفته كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للكفته الا كانت جمعات لكم بحال على هذا الشكل، ديروا غير الطراب بحال هكا وضغطوا عليها من الفوق، راه كتحل يعني كيتحل لكم هذاك اللحم. صراحه هذه الطريقه سهله بزاف، باش هكا فاش كتكون عندكم كميه كثيره د الكفته اولا هذا كتكونوا شويه كتجيكم قاصحه باش تحلوها كامله، ديروا لها غير هكا بهذا الطراب راه دغيا كتحل معكم الكفته. صافي هنايا غادي نزيد عليها هذيك الفلفله من بعد ما شحرتها هي وهذيك البصله، هذيك الكفته والبصله زدت عليها الفلفله. وهنايا غندير شويه ديال المليحه، شويه البزار وشويه التحميره، وغادي نحرك هاد المكونات كاملين وغنضيف عليهم هذاك خيزو. غنخلي الحشوه ديالي حتى كتشحر على خاطرها، يعني هكا كيهبطوا هذوك المكونات كاملين. تقدروا ديروا قرعه خضراء يعني. بالنسبه للحشوه اي حاجه كانت متوفره عندكم ديروها. انا هادشي كان عندي في الدار، وفي نفس الوقت هاد الحشوه هي اللي كنستعمل في بحال هاد الوصفات بحال هكا كتعجبني هاد الحشوه هادي. كندير فيها مرات طون مرات دجاج على حسب اللي كان متوفر عندي راه كنديرو. هنايا درت فيها شويه ديال القزبور وشويه الزيتون كحل، تقدروا ديروا زيتون خضر اولا ماشي مشكل الا ما كانش. صافي هنايا درت شويه الفرماج احمر. ومن بعد ما خلطت كل شيء هنايا كنقسم هذيك الحشوه ديالي على حسب عدد الكرات اللي كاينين عندي ديال البطبوط. هكا كيجيني احسن، يعني كنخدم على خاطري، ما كنبقاش كنهز في نفس الوقت خايفه تخصني الحشوه او لا ما تقدنيش، زعما تشيط ليا او لا ما تقدنيش. كندير بحال هكا صافي وكنخدم عادي، يعني ما كنخافش لا تشيط ليا لا حتى شي حاجه، حيت دايره بحساب كل كره. صافي هنايا راه كناخذ هذوك الكويرات كنرش شويه بهذاك دقيق ديال القمح، وكان خديت هنا واحد زلافه وكنبقى نقرص بها من الداخل باش ما نديروش هذاك الطحين من الداخل، نديرو غير الماء باش حتى الكره فاش نجيو نلصقوها كتلصق لينا دغيا. صافي هنايا راه كيف ما شفتوا عمرتها معلقه من هذيك الحشوه اللي صايب، ودرت لها شويه الفرماج احمر اولا فرماج الساندويتش، راه كيف شفتوا حطيته تما. يعني اي فرماج كان عندكم كيعطيها شويه د المذاق، راكم عارفين ضروري كيزيد شويه د المذاق. صافي غادي نعمر الكويرات ديالي كاملين على هذا الشكل. الا جاوكم صعاب في هذا باش تجمعوا الكره، انا غنوريكم طريقه اخرى باش ديروها.
المهم هنايا كنجمعهم غير فوق من البوطاجي، يعني ما كنهزهمش، من بعد غنولي نهزهم في يدي وكدوروها راه دغيا كتسد لكم يعني العجينه ديالكم. هنايا درت فرماج ديال الساندويتش كيف ما شفتوا، كتشدوا فرماج ديال الساندويتش كتقسموها على 4 ولا على 6 على حساب، وكديروها حتى هي وكتعمروا بالحشوه عادي، يعني بحال سواء فرماج ساندويتش، فرماج حمار، موتزاريلا، اللي كان متوفر عندكم غديروه، فرماج مثلث بحال. وهنايا الطريقه الثانيه كيف ما قلت لكم، غادي ناخذ العجينه نفس الطريقه غندير ليها وغنعمرها، وهنايا غادي نهزها في يدي كيف ما كتشوفوا، غتهزوها على هذا الشكل وغتجمعوها بحال كيف ما شفتوا معايا، يعني راه باين لكم الفيديو. حتى الطريقه كتجي سهله، الا ما قدرتوش تجمعوها فوق سطح العامل راه كتجمعوها غير في يديكم. هي حاولوا انكم تسدوا على الحشوه باش ما تخرجش لكم فاش كطيبوها، ما تخرجش لكم الحشوه. صافي نفس الطريقه كنديروا الفرماج وكنعمروا بالحشوه، كنقادوها مزيان وكنهزوها في يدينا وكدوروها كيف ما شفتوا. صافي وراه كتسد معكم العجينه دغيا. هنايا غادي نعاود نرشوها بشويه ديال الطحين وغادي نحطوها تخمر، المهم واحد 5 دقائق 10 دقائق، تقدروا الا كنتو كاع تعطلتوا فيهم باش تعمروهم، راه غتساليوهم في نفس الوقت، يعني غديروا المقله تبداو طيبوا فيهم. صافي هنايا راه كنحطوا المقله ديالنا كتكون سخونه شويه يعني من قبل، وكنحطوهم في البلاصه، كنعاودوا نقلبوهم حتى كيطيبوا يعني. كنخليوهم هكا ما نجهدوش عليهم العافيه باش يطيبوا على خاطرهم، وداك الفرماج اللي لداخل يذوب. المهم صافي هنايا راه قلبتهم كيف ما كتشوفوا، مره نحركهم. هنايا غنزيد الرابعه، وانا من بعد ما طابوا كيف ما شفتوا راه دغيا كيطيبوا، راه ما كياخذوش الوقت بزاف وكيتنفخوا في نفس الوقت، يعني راه ماشي حيت نقولوا الدقيق ديال زعما القمح وهذا ما غادي يتنفخوا، بالعكس كيتنفخوا كيوليو خاويين من الداخل. صافي هنايا راه اللي طابت كنحيدها وندير الاخرى، وكنبقى يعني على هاد الطريقه حتى كنساليهم كاملين. نقلبهم مره ما نخليهمش يعني غير في جهه واحده باش يتحرقوا ولا شي حاجه. بالنسبه للمقله بحال هذاك الطحين ديال القمح كيلصق لكم في المقله، فيما تحيدوهم حاولوا تمسحوها باش ما يتحرقش لكم هذاك الطحين اللي كيبقى في المقله. بالنسبه لي انا المقله كتبقى تحرق ليا هذاك الطحين الا طاح ليا فيها. كيف ما كتشوفوا راه كيجيو على هذا الشكل. انا راه باقي سخونه ما قادراش نهزها وحليتها هكذا نوريها لكم، كيذوب داك الفرماج من الداخل. خصوصا فرماج حمر اولا موتزاريلا راه كيذوبوا هما، وتا فرماج ساندويتش صراحه راه كيذوب، غير هو الا تلاقيتو بعض المرات كيكونوا شي انواع ما كيذوبوش، ما كتحطيه بحال هكا كتلقاه كيف ما هو ما كيذوب ما والو. وهذا هو الشكل ديالهم كيف ما كتشوفوا، كيجي على هذا الشكل. ما شاء الله راه معلكين، شتيهم يعني راه باينين، ما نحتاج انني نشكرهم، راه باينين كيفاش دايرين. وهذا هو البطبوط او ميني بطبوط اللي صيفت معكم اليوم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. هو صراحه راه زوين بزاف، خصوصا في هذا البرد هذا، دابا كاين البرد كنبغيو هكذا شي حاجه للعشاء ولا الكاسكروت، تقدروا ديروا معاه حريره حمراء ولا حسوه ولا هذا، وديروه يعني ديروا به العشاء كيجي ساهل بزاف. بين ما طيبتي الحريره او لا حسوه او لا هذا راه كطيبوا حتى هذا راه ساهل ماهل، وكتقضيو الغرض باي حاجه كانت عندكم في الثلاجه، ماشي ضروري تقداو وهذا. مهم يعني اي خضيره كانت عندك تقدري ديريها. هنايا راه كيف ما شفتوا راه عضيت فيها، راه واعر صراحه بزاف. كيف ما شفتوا راه كيجي خاوي من الداخل، يعني ما كيجيش معجن اولا شي حاجه، ما كيجي لا معجن لا حتى شي حاجه، كيجي طايب. وكلهم بحال كلهم كيتنفخوا كيف ما شفتوا، راه كلهم كيتنفخوا، ما كيجيوش زعما مدقسين ولا شي حاجه، كلهم منفوخين كلهم خاويين من الداخل بحال كيجيو كاملين. غنخليهم هكذا يرتاحوا شويه وطيبوهم وبالصحه والراحه. هنايا عمرت معاهم واحد البريري ديال اتاي، ما كانش عندي الوقت باش ندير الحريره، ما تفكرتهاش صراحه بكري ما نديرها معاها، قلت نعمر غير اتاي ونديروا بهم كاسكروت وفي نفس الوقت عشاء. وهذا الشيء اللي كاين. ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش من لي لايك والتعليق ديالكم، وشكرا لكم على المتابعه. الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.